السلام عليكم خواتاتي وخوتي، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي وصفه جديده. نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير، ومبروك عيدكم ومبروك عواشركم. فاليوم بغيت نشارك معكم شكيلات نتاع حلويات اللوز، كما نقولوا ختامها مسك. درت 3 ديال الاشكال هكا بتزيين بسيط، مقادير ناجحه ينجحوا معكم 100%. فبسم الله على بركه الله. بالنسبه للعجينه اللي غادي نستعمل كنصحكم بها، راها ناجحه وديروها لجميع انواع الحلويات اللي كتكون بحال هكا تكون معمره. فعندي هنايا 600 غرام ديال الدقيق، ما يعادل 6 ديال الكيسان اللي تكون مغربل. ضفت عليها 2 ملاعق كبيره من السكر بودره او سكر كلاصي. ضفت عليها 2 ملاعق كبيره او 2 من الملاعق الكبيره من الزيت، وزدت 2 ملاعق كبيرة من الزبدة اللي تكون في حرارة المطبخ. فكندمجوا هاد المكونات مع بعضياتهم، كنخدموا هذيك الفرينه مزيان نغلفوها بكامل ديك الزبده والزيت هكا بيدينا كي راكم تشوفوا. من بعد غادي نجمعوها بماء الزهر، وكما ولفتكم نعطيكم مقادير مضبوطه متابعاتي الوفيات باش اي حاجه تنجح لكم. فغادي تحتاجوا الكأس وربع من ماء الزهر، ما يعادل 200 مليلتر. فكتبديو تخويو الماء زهر شويه بشويه حتى كتجمعوا العجينه، والعجينه خصها تكون قاصحه ماشي طريه البنات، كتكون قاصحه وكتدلكوها ضروري كما العجينه ديال الكعبه او ديال الكعب غزال. كتدلكوها مليح هكا بالراحه ديال اليد ديالكم حتى كتحسوا بها ولات طريه ولات زوينه. صافي كتغطيوها بلاستيك غذائي ولا كديروها في السلوفان. ماذا بكم الا خليتوها تبات، وما قديتوش تخليوها تبات، على الاقل 2 سوايع ترتاح. فنمشيو للحشوه. فانا هنايا خديت كيلو ديال اللوز. تقدروا ديروا نتوما الكميه اللي قديتوا عليها. فانا كيلو غادي نخرج به 3 ديال الشكالات. غادي بالنسبه للوز خديته درتو في الماء وغليته ومن بعد فسختو ومن بعد نشفتو مزيان وطحنته الطحنه الاولى. عاد درتو في القصعه، زدت عليه نص كيلو سكر يعني 500 غرام ديال سنيده. دائما اللوز يكون ضعف كميه السكر. خلطت مع داك السكر ووليت درت له الطحنه الثانيه، طحنته مزيان مع داك السكر حتى كيذوب وكيتعلك. عاد رديتوه هنايا في القصعه. عاد نضيفو عليه 2 معالق كبار ديال الزبده اللي في حراره المطبخ، ونزيدو عليه 3 ملاعق كبيره ديال ماء الزهر. عندك المسكه الحره ضيفي شويه المسكه الحره، انا ما راهاش عندي في هذه الوقيته غادي نستغنى عليها. صافي كتبديو كتعجنوا هذاك اللوز مزيان كتدخلوا ليه ديك الزبده وما زهر حتى كتجمعوه، كتحسوا به متجانس وكيتشكل بسهوله. تما كتجمعوا العجينه وراها جاهزه للاستعمال. انا غادي نشكلهم كويرات البنات، غادي نوزن كل وحده غادي ندير بها 10 غرام. تقدروا نتوما تكبروا ولا تصغروا. بالنسبه ليا قسمت هذا الاخر، درت غادي نخرج 3 تاع الشكالات، غادي تعطيني 150 حبه، غادي ندير كل 50 حبه بها شكل. نمشيو للشكل الاول او الاقتراح الاول. فكتاخذوا العجينه بعد ما ارتاحت مزيان، كتاخذوا شويه منها، وديما الاخرى راها تكون مغطيه. كتورقوها، بغيتي تورقيها بيديك بحالي ورقيها حبيبتي، بغيتي ديريها في الماشينه سرحيها شويه بيديك ودوزيها في النمره 5. صافي كتورقوا العجينه تكون رقيقه هكا تترقوها مزيان. الشكل الاول غادي نرشمه اولا دوائر مقطعه، عندك دائريه ولا كاس ولا باش ما بغيتي ترشميها هكا دوائر. كنجيب الكره ديال اللوز كنحطها في وسط الدائره، وكنجمع عليها داك العجين، كنغطيها تماما بهذاك العجين بهذه الطريقه هذه. كتجبدوا هكا حتى كتغطيوها مزيان، كتضغطوا عليها باش الحشوه ما تخرجش، كتكوروها مزيان باش كتلصق عليها. من بعد كتاخذوا المرشم، انا غادي نستعمل هذا المرشم هذا فنتو في الفرينه. تقدروا ديروا اي مرشم البنات عندكم هكا اللي كيكون مسنن تقدروا تستعملوه. انا استعملت هذا. صافي رشمتها وحطيتها في الصينيه. ديما نديروا ديك الفرينه باش ما كتلصقناش تما الحلوه ديالنا. فغادي نستمر هكا كنرشم دوائر كي راكم تشوفوا، نحط في وسطهم الكره ديال اللوز، نبلعها عليهم ونجيب المرشم ونرشم نضغط عليها، كتحصلوا على شكل بحال هذا. كنزيد نضغط في الوسط باش كتبقى لي شويه محفره في الوسط ديال الحلوه.
فغادي نستمر هكا حبيباتي. كما قلت لكم المرشم كيبقى على حسب النوع اللي عندكم نتوما في المنزل ديالكم، راه تبارك الله كاين انواع كثيره. راه غير مع هذا الحجر الصحي واللي تضغطنا، يعني انا ما قديتش نمشي للمحل ونشوف بعينيا. شتو الانسان ملي يمشي هو يعرف واش يجيب واش ينوع. فانا كنصيفط غير راجلي يجيب لي غير القوام. من كنقول له المراشم كيقول لي انا ما نعرفش، خاطيني. المهم الانسان كيقضي بداكشي اللي عنده وداكشي اللي كاين. صافي كملت الشكل الاول، فرشته في الصينيه كامل كي راكو تشوفوا. بالنسبه للاقتراح الثاني، فخديت العجينه على شكل هكا مستطيل وبديت كنورقها حتى هي رقيقه وقسمتها كي راكو تشوفوا لهاد الاحجام هذه كي راكو تشوفوا. من بعد خديت هذوك الكرات نتاع اللوز، شكلتهم صبيعات بهذه الطريقه وحطيتهم بهذا الشكل اللي راه باين لكم في الفيديو. كل صبيه حطيته في جهه نتاع العجين بهذا الشكل هذا. كتشدو كتلويو عليه واحد تقريبا لويه ونص، ماشي كاع جوج لويات، غير كدوروا على حساب ما كيتغطى لكم داك اللوز، وكتقطعوا بالجرار. كتاخذوا داك الصبيع اللي غلفتوه كتحيدوا الا كاين شي زوائد نتاع العجين في الجوانب، وكتحربلوه هكا باش كيلصق العجينه، كتلصق على اللوز في نفس الوقت كتكونوا شويه رققتوه. كتاخذوا هذا الرشام ديالكم ولا كي نقولوا لها المنقاش النقاش النقاش ديالكم، وكتنقشوه ومن بعد كتلويو وكتضغطوا في الاسفل بحال اللي كتشكلوا عوينه. نعاود معكم، كتاخذوا هذاك الاصبع اللي درناه كتحربلوه شويه، كتضغطوا عليه بالنقاش وكتلويو وكتضغطوا في الاسفل. صافي كما شفتوا راه كلشي واضح في الفيديو. كنستمروا هكا حتى كنكمل عاوتاني كاع الكميه اللي عندي. راهم اشكال سهله البنات وتقدروا ديروهم بكل سهوله. فغادي نستمر هكا حبيباتي، كاع نشكلهم صبيعات، نلويهم، نحربلهم، نقشهم، ومن بعد ندورهم هكا ونضغط عليهم في الاسفل. نكمل كذلك هاد 50 حبه اللي عندي باش نمشيو نشوفوا الشكل الثالث والاخير. بالنسبه للشكل الثالث ما غاديش نستعمل فيه العجينه، نوريكم. غادي ملي كملت هذا حتى هو فرشته في اللاطه. بالنسبه للنقاش، انا البنات ديالي راه شويه قديم ما بقاش كينقش لي مزيان. ملي كتاخذوه جديد كيكون زين وكينقش مليح. ما عليناش، شكلنا الشكل الثاني. بالنسبه للثالث ما درتهمش كويرات، خليت كميه ديال اللوز هكا لحقاش غادي ندير عليها اضافات، لحقاش غادي نديرها حلوه بلا عجينه. فشنو درت عليها؟ ديك العجينه نتاع اللوز كيما عجناها ضفت عليها صفار بيضه، وانا غادي نسمها بشويه نتاع لاروم ديال مركز الكراميل الا كان عندكم، ولا تقدروا ديروا اي لوغو اللي بغيتو نتوما، ولا ما ديروا والو معليش تخليوه كيما هو. وانا ضفت اضافه اختياريه، درت معلقه نتاع الجليكوز، هكا كيجي اللوز ديالكم معلك اكثر وكيجي شاد في روحو مزيان، ما كيسيح لكمش في الفران. فعجنت هاد المكونات مع بعضياتهم مليح مليح. كما قلت لكم تقدروا تكتفيوا بصفار البيض فقط. عجنتها مليح. غادي نحتاج البياض بيضه، البياض ديال داك الصفار بعدا باش ما كتضعناش. كنضربوها مزيان بالفرشيطه باش كيتحيدوا لها دوك الخيوط ديالها. وغادي نحتاجوا اللوز اللي محمص تحميصه خفيفه ومهرمش، يعني اللوز كونكاسي. تقدروا تعوضوه باللوز ايفيلي، يعني حمرتوه تحميره خفيفه ومن بعد هرمشتو. صافي كتشدوا كره من اللوز، انا وزنتهم 10 غرام، ما بغيتهمش كبار بغيتهم صغار. كتكوروا هكا في يديكم، كدوزوها في بياض البيض وكدوزوها في اللوز كونكاسي بهذا الشكل. كتشدوها وكديروا لها حفيره بالاصبع ديالكم صافي، وكتحطوها في اللاطه ديال الفران. شفتوا معايا؟ فطريقه سهله كما قلت لكم. كتشدوا الكره ديال اللوز توزنوها 10 غرام، دوزوها ببياض البيض ودوزوها في اللوز كونكاسي وديروا لها حفيره وتحطوها. بالنسبه كاع الحلويات اللي شاركت معكم ضروري تبيتوهم البنات، من الاحسن تبيتوهم باش هكا كينشف داك اللوز، وملي كيطيب ما كيتنفخ لكم، ما كيبقى هو مزيون او زويون. فصافي غادي نبيتهم ونطيبوهم. الطياب ديالهم البنات الفران سخون على نار متوسطه حتى كيبان لكم حمارهم من الاسفل، من الفوق ما كنحمروهمش، من التحت فقط.
وصافي هذا هو الطياب ديالهم. بالنسبه للشكل الاول، ها هو البنات ملي طيبته كما شفتوا ما حمرتوش من الفوق. غادي نمشيو نديروا له تزيين خفيف كما قلت لكم. انا اليوم تزيين ما درتش شي تزيين كبير لحقاش ما خرجتش المحلات، ما شريتش الالوان، ما شريتش مراشم جداد، كنحاول ندير داكشي اللي عندي في الدار. فالتزيين انا استعملت هنا مربى المشمش او الكونفيتير ديال المشماش، واستعملت هنا اللوز اللي كونكاسي محمر ومهرمش. فخديتها كل حلوه وفنتها غير الجوانب ديالها في المربى، ومن بعد دوزتهم في اللوز مهرمش بهذا الشكل هذا، وتحصلت على شكل زويون ومقبول وشي حاجه اللي تنوعي بها في الطاوله ديال العيد ديالك. فغادي نستمر هكا حبيباتي حتى كنكملهم. من بعد اللي كنكملهم، الا كان عندكم الناباج كتدهنوا الوجه ديالهم بالناباج باش يعطيكم هكا شويه ديال اللمعان. ما كانش عندك ماشي مشكل اختي. فهنايا غادي نحتاج باش نعمر دوك نزيد نعطيها واحد الجماليه. عندي هنايا مربى نتاع الفريز، خلطت معاه الجليكوز في واحد الكاسرونه وطبختهم ودرتها في هاد لابوش. الجليكوز كيخلي المربى ما كيسيحش، كيجمد على الحلوه. ما عندكش الجليكوز كتاخدي الكونفيتور كديريه في كاسرونه، كتزيدي عليه واحد 2 معالق كبار ديال السكر وكتخليه كيتبخ حتى كيتعلك صافي وكتستعمليه. اتفقنا؟ كتاخذوا كتعمروا، من الاحسن ديروا في واحد لابوش هكا باش خدمتكم تكون نقيه. كتعمروا دوك الوسط نتاع الحلوه وصافي. هي الحلوه ديالنا جاهزه، كتخليوها هكا كتنشف وكتعمروها في لي بواط. بالنسبه للشكل الثاني هو هذا البنات، فكذلك عطيتو تزيين بسيط. بعد ما طاب دهنتو حتى هو بالناباج باش يعطينا شويه ديال اللمعان. ذوبت شوكولا سوداء درتها في واحد لابوش، وبديت كندير خطوط عشوائيه هكا بالشوكولا السوداء، هكا خطوط عشوائيه. من بعد تنشفت شديتها وهذاك الاسفل ديالها غطستو في شوكولا سوداء، ومن بعد فندتو في اللوز اللي مهرمش رقيق كي راكم تشوفوا، وكتحصلوا على شكل بحال هذا، شكل زويون ظريف وبتزيين كي راكم تشوفوا بسيط. غادي نستمر هكا ناخذ الحلوه نغمس الاسفل ديالها في الشوكولا، من بعد ندوزو في اللوز مطحون. بالنسبه للشكل الاخير حتى هو خليته تتحمر من الاسفل ونشف، عاد خرجته من الفران. ما درتلوش شي حاجه كثيره، عمرت فقط هذوك الحفر عمرتهم بالكراميل او يعني نستلي كراميل، عمرته في الوسط ديالهم. وانتوما والابداع ديالكم تقدروا تزيدوا عليا تنقصوا عليا، انا فقط كنبغي نشارككم افكار وحوايج اللي ناجحين البنات وديروهم بتغماض العينين. يعني انا حرام عليا نعطيكم شي حاجه اللي ماشي زوينه ونخسركم في القوام على باطل. انا بغي نعطيكم حاجه اللي مضمونه عارفاها بنينه وناجحه. فهادو هما البلاطو ديالي كي شفتوا منوع، وخرجت 150 حبه 50 حبه بكل نوع بتزيين بسيط، ولكن جا ناجح وجا ما تشبعوش من الماكله ديالو. فنتمنى يعجبوكم ان شاء الله ويعجبوكم اقتراحاتي، وتقولوها لي في التعليقات الى عجبوكم. بارطاجيو الفيديو، خليو لي شي لايك وشي تعليق زوين، وشكرا بزاف لكم. ونتلاقاو في الفيديو القادم ودائما مع شي واتسافا. الى اللقاء.